السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا عاودت رجعت لكم بعد الغياب الطويل هذا، اعذروني والله غير إنسان ما يلحقش روحو كامل مع اللي كنت مع الخدمة تاع المطبخ. أني خدمته إن شاء الله مع الآخر وندير لكم جولة فيه وتشوفوه. المهم اليوم أنا عاودت رجعت لكم بهذا الوصفة اللي خرجت هذا العام هدايا أو في هذا الشهر هدايا تاع صابلي الورقة، نديروها كامل وكل وحدة ديرها على طريقتها إن شاء الله. تاع الورقة دوك نبداو إن شاء الله. أنا عندي هنايا نروحو direct المقادير. عندي هنايا 250 غرام تاع الزبدة، 250 غرام زبدة، نزيدو نديرو لها نص كاس تاع السكر glacé، نزيدو نديرو نص فنجان تاع الزيت، قرصة الملح هكذا نديرو قرص. بعد ما نديرو قرصة الملح نزيدو نديرو 2 مغارف كاكاو تكون نوعية مليحة، كاكاو هذا مليح وراه يمد الريحة تاعو بلا ما تزيدي له حتى إضافة تاع الوسمو تاع المعطرات هادوك. عندي la vanille، هذه la vanille نوعية مليحة، وهذه سائلة على حساب العطر الشوكولا تانيك بزاف غادي ندير. نزيدو نديرو كاع المقادير مع الاخر. وعندي هنايا حلوة الترك، الباطه الصغيرة هذيك تاع 100 غرام هكذاك تاع حلوة الترك. نرمو كلشي على خطر المقادير تاعنا. نضربو شوية. نزيدو هنايا عندي 2 صفار تاع البيض وحبه بيض، 2 صفار مع حبه بيض وحده، 2 صفار مع حبه، ماشي 2 بيض وحبه صفار، العكس. نديرو هنايا 2 كيسان تاع الكاطو مرحي. قبل نديرو هذا الكاطو المرحي 2 كيسان يجي واحد 300 غرام هكذاك، ومن بعد باش نكملو بالفارينه. مانيش حابة ندير لها الفارينه بزاف. نجيبو الفارينه هكذا، هانا كمل. نحو دوك ال batteur، نديرو باليد باش نعرفوا الفرينة تحت يدنا كيفاش تكون. عندي هاد الكاس الاولاني تاع الفرينة هاوليك، دوك نديرو قبل la levure. معليش ما يهمش حنا نديرو la ماشي باش الاشهار ولا. بسم الله. نديرو الكاس الاول تاع الفرينة. لا غير تعذبت دوك نحكي لكم على واش صرالي مع المطبخ تاعي، اللي كيفاش درت. رحت كومونديناهم عند اللي يخدموا هادو المطابخ، عارف داروا لنا واحد décalage، داروا لنا واحد الحالة حصلونا كامل هكذا. نزيد الكاس الثاني تاع الفرينة، نرموه غير بشوية ونشوفوا. ماناش حابين نديروها يابسة بزاف، ماناش حابين نديروها طرية. قلت انا نعاود نولي للقناة ان شاء الله معكم من المطبخ الجديد. ودعموني ان شاء الله. ها هي مازالت طرية. نعرف الفرينة هذه لا تشرب، دوك نشوفوا. انا راني وليت الهضرة شوية، عندي بزاف ما جيتش للقناة، الهضرة كاع راحت لي. نزيد شوية. والريحه تاعها ما شاء الله. ما ديروا لها حتى عرق زائد، الكاكاو برك يكفي. نديرها في كيس بلاستيكي. هاي لك بعد ما حطيتها هنايا حطيت روحها شوية في كيس بلاستيكي. نجيبو شوية نحو نص، نفرشو الكيس البلاستيكي هذا اللي خرج في الاسواق، راهم داير حاله ما شاء الله. نحطو شوية، نديرو غير بالعقل. هاي لك والعجينه جات طرية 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 ما شاء الله. هاد الاكياس البلاستيكية الروعة. بسم الله. ما نديروش العجينة رقيقه، ما نديروهاش خشينه. ما شاء الله شحال تجي سهلة بالعمل بالساشي هكذا. هذه الحلوة اللي راهي دايرة حاله هذا العام هكذا، مازالت خشينه، نزيدو نفتحوها شوية. نديروها برك، كل وحده ديرها على طريقتها، كل وحده ديرها على le goût تاعها. هذا ما كان. انا عندي زوج طوابع، عندي هدايا تاع الورقة اللي راهو داير حاله، وعندي هدايا مدور عادي. بسم الله. شوفوا السمك تاعها كيفاش. هكذا شوية رقيقه، جات رقيقه هكا. رقيقه عادي عادي، نعاودو لها ان شاء الله. ما نخلوهاش رقيقه بزاف، ما نخلوهاش خشينه. دوك نعاودو لها ونشوفو. بسم الله. هكذا يتبان لي مليحة. نشوفوا السمك تاعها هكذا مليحة. يعني كملتها. هاي لك كيفاش خرجت لي. تخرج السمك تاعها ما يخرجش بزاف هكذا، يخرج ما رقيق ما خشين هكذا برك. دوكا هكذا دوك ندوها ها هي هكذا ندوها الفوق، ما نزيدولهاش فوق 10 دقائق. هاي لك الحلوة اللي وجدناها، ها هي لك حطيناها، ها هي لك كاع نديروهم زوج زوج هكذايا. دوكا ندورو la garniture تاعها، الزبدة اللي حبيتي ديريها، زوج مغارف تقريبا 200 غرام هكذا. نزيدو لها كاس sucre glace، نضربو بالعقل باش ما يطيرش علينا السكر. عندنا هادو les transferts، انا درت هادو تاع الورده ودرت هادو تاع الورقة هكا. دوك نعمروهم نحطوهم في هكذا نعمروهم. هكا نحلوهم نخليهم في المجمد، نحطوهم في المجمد يتجمدوا. هنايا هاد الديكور تاع الاخر تاع الصابلي هذا تاع الورقة عندنا هكذا، درنا لها جات تريح مليح بالزبده الفول السوداني، نديروها هكذا كجدار. نغلقوا بسم الله. الكراميل اللي درنا منها هذه كابريس، هذه اللي خرجت لهاد المرة، ماشي على جال اشهار ولا نوري برك هذا ماك باش تعرفوا. اما الحاجة المليحه كاين بزاف déco gel في العيد هذا وخرجوا كامل، بصح ديروا هاد la marque هذه روعه روعه بزاف هايلة. ال goût تاع كابريس، الصبغه الذهبية هذه درت لها شوية السكر، كنزيد لها شوية عطر الفانيليا. انا جبت la marque المليحه، شوفوا كيفاش خرجت هذه la meilleure marque. هذه كي شريتها عنده قال لي ماركة هايلة. شوفوا كيفاش تبان ذهبية شابه. ديرلها غير شوية عطر الفانيليا هذاك، ما ديرلها لا الماء لا والو. شوية سكر وشوية عطر الفانيليا هذاك تاع الليمون القارص. لازم ديرلها حاجة كتشبه لها باش تخرج لك الذهبي تاعها، تخرجه لك الشباب. نزيد هذه هكا نديرو لها وين كاين هذوك الشطب تاع الورده هذيك. un pinceau يكون رقيق يعني تاع les gâteaux. نبدا نرمي عليهم الشوكولا هكذايا. النتيجة الاخيرة تاع الحلوة تاع الريشة اللي دارت حاله هذا العام في هذا رمضان، هاني وجدتها. هاي لك ديري les couleurs اللي حبيتي. انا درتها بال saumon هنايا، درتها كتاع ال saumon، درت لها شوكولا، ما حبيتش نزيد ندير لها la couleur تاعها باش نكاسيها. وان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تسيكم الطريقة تاعي، تسيوها وتشوفوا كيفاش جات. والى لقاء اخر ان شاء الله.